بعرف إيلام، أنا وعدتك نضل سوا، بس مو نصيبنا. أنا آسف، ما تزعلي، لا تزعلي. يلا روحوا انتو، خلصونا من هالقصة. انتو ما كنتوا تفهموا انه ما بيطلع لكم معنا؟ كأنه الرقيب أول فتحي مانو موجود؟ كان هون، يمكن تعبان شوي. تمام. ليش ما رجع لهلا؟ كان لازم يجي من زمان. ولاد! Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Anne ben gidiyorum, düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Anne ben gidiyorum düşmana. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. O gençliğin nişanlı, ألو. إيلام اسمعيني منيح، ما حدا رد غيرك. المكان يلي انتو فيه رح يصير عليه هجوم، فضوا المكان بسرعة، سمعتي؟ كل شيء مبين طبيعي. Çanakkale üstü duman. فتحي مو موجود. شلون مو موجود؟ مو موجود من البداية. 13. Fırka Hakk'a yürüdü. Of gençliğim. وأخيراً بسبب عدم تمكنه من الحضور نشكر الرقيب أول فتحي كولاكسيز. أنا هون. فتحي، فتحي، سيدي، ما قدروا ينجحوا امبارح ولا اليوم ولا حتى بكرة، بحياتهم ما راح ينجحوا سيدي. سيدي، سيدي، أخي، سيدي، سيدي، فتحي، سيدي، فتحي، أخي، فتحي، سيدي، فتحي، أخي. أخي، فتحي، سيدي، سيدي، فتحي. إيلام، جونجا بأمانتك. فتحي، أنا بحبك كتير. أخي، سيدي العميد، أخواتي، ودائما مثل ما منقول، الله يحمي الوطن. لا تروح فتحي، لا يا فتحي، لا بترجاك. سيدي، أخي. سيدي، لا تتركنا سيدي، سيدي لا تروح. لا تروح يا فتحي، لا لا لوين رايح فتحي؟ لا تروح فتحي، بترجاك لا تروح يا فتحي، لا تروح، لا تروح، بترجاك لا تروح فتحي، فتحي لا تروح فتحي، لا تروح فتحي، لا تتركني، لا تتركني، لا تروح. فتحي. فتحي لا تتركني يا فتحي. انتباه! فتحي بترجاك لا تتركني فتحي. فتحي، فتحي لا تتركني. هذا مو أول تشييع لشهيد ولا رح يكون الأخير. الحمد لله الله رزقني الشهادة بخدمتي العسكرية، وكل جرح موجود بجسمي هو وسام شرف بالنسبة لي. الفراق هو الصعب مو الموت، وأنا فارقت أجمل وأروع بنت عرفتها بالعالم، فارقت قصة حب ما اكتملت، وتركت عيون سود رح يصيروا أحلى كل ما بكوا أكتر. هلأ كيشان اللي بيكون غيران مني قديش كان بيتمنى يكون محلي. شايلك لو كان أخي الحقيقي ما حبيته لهالدرجة، وعاشق عاشق كان شريك الليالي الطويلة بصوته المبحوح. تركت وراي إخوات مو بس رفقات. قديش كنت بتمنى لآخر مرة نقضي ليلة وحدة من ليالينا القديمة بالجبال، ويطلع الصبح والغيوم تحتنا وريحة البارود تغلغل فينا. قديش كنت بتمنى نحارب سوا وجنب بعض لآخر مرة. تركت لكم يافوز القائد المرعب اللي أكبر مجرم بيرجف قدامه. خلقت من التراب وحاربت من شان تراب بلادي، وهلأ راجع على التراب لجنب آلاف وعشرات الآلاف ومئات الآلاف من شهدائنا الأبطال. تركت لهم بلد كل شبر فيه في روح ضحت كرماله. الحياة فيها المر وفيها الحلو وفيها الفراق كمان. أنا رايح من هالدنيا ومسامح الكل، وتركت لكم ضمير نظيف وراي، بس قصتي ما انتهت لسه. أنا رح ضل عايش بقلب وعقل مرة حلوة وقوية طول حياتها، ورح كون جوا كل دمعة من دموع شايلك، وجوا كل ضربة وتر بيعود عاشق. أكيد رح يتذكرني. قاضي أردام رح يضل يحكي عني بكل فخر لمدة طويلة. والأكيد رح يكون موجود جنب إيلام بهالليالي الصعبة. هيمنغواي قال مرة: الدنيا مكان جميل تستاهل نحارب كرمالها. وهلأ أنا بقول تركت بلد بيستاهل تحاربوا وتضحوا كرماله، وأنا بعرف إنه تركت هالبلد بأيدي أمينة. اغفروا لي رفقاتي. الله يغفر له. حاج تبكي. ايه ابني خلص، نحن عملنا اللي علينا وصياد سبقنا، لا بقى تبكي. مو مزبوط، نحن ما بننقص. اي كلامه مزبوط، نحن أبطال فوق الأرض وتحت الأرض كمان، هي الحقيقة. راح كورد ديريلي وما نقصنا، وراح حافظ وما نقصنا. اللي تخلينا عن شيء، تراجعنا أو استسلمنا شيء، وأنا رحت شو عملتوا؟ ليكن ضليتكن عم بتقاتلوا مثل الأسود بعد ما رحت. بس هن ماتوا يا سيدي. لا هن ما ماتوا، الشهيد ما بيموت. شايلك، الله قال إنه كل يلي بيستشهدوا هن أحياء عنده. افترض كلنا استشهدنا وما ضل غيرك شايلك، اللي بتستسلم؟ أبداً، لآخر نقطة بدمي، لآخر نفس فيني رح ضل حارب. ما عندي شك، إذا منروح سوا على الكلية اللي هون منلاقي آلاف الطلاب الضباط عم يتدربوا من قلبهم ليقاتلوا، عزيمتهم ما بتنقص. هذا الحكي المزبوط. مو بس العساكر، النواب، الأطباء، المحامين، المهندسين والمعلمين كمان، الشرطة والاستخبارات وكل رجال الدولة. صح راح منا كتير تحت الأرض، بس لسه في ورانا أكتر وأكتر. في حزن، بس ما في يأس ولا في استسلام بنوب. يلا بسلامة راسكم. يحيى الوطن. يحيى الوطن. يحيى الوطن.